السلام عليكم الحباب، كي راكم دايرين؟ نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. يا درا كاش شعبان، كاش توجاد رمضان، كاش غسيل، كاش مشتريات. هذا هو شعبان فيه غير الجري. الله يقدرنا ويقدركم ان شاء الله. انا اليوم رحت خرجت درت المشتريات تاعي تاع شهر فيفري ان شاء الله، وكملت الصوالح اللي كانوا خاصيني رمضان. وهنايا حطيت كل شيء وراني ننظم في صوالحي. جبت هاد السلة اللي كنت دايرة فيها الفكرة تاع تحدي كرتونة رمضان. شنو نقول لكم الشيرات، انا هذه اول مرة ندير كرتونة رمضان، موالفه نشري قيس اللي كتبه ربي وصاي. هذا العام قلت ندير الفكرة تاع كرتونة رمضان، نشوف النتيجة وننظم مشترياتي وننظم المصروف نتاعي. وش نقول لكم، فكرة ولا اروع، ناجحة 1,000,000%. ندمت اللي ما كنتش نديرها هذا شحال من عام. لقيت روحي قالعه بزاف صوالح وموخره على روحي كاع الاغلبية تاع صوالح اللي نحتاجهم في رمضان، وما حسيتش بالمصروف، يعني ما خسرتش بزاف دراهم. كي تكوني تخلصي بالطرف ما تحسيش. هنايا ال flan كنت راني في شهرين، في كل مرة ندير المصروف شهرين نشري شوية تاع ال flan. انا ولادي يبغوا بزاف ال flan، تقريبا نديره كل يوم. كاين اللي ندير به وصفات واحدة اخرى، وكاين اللي نديره لهم غير هكا عادي، يبغوه في السهرة ويبغوه في السحور. عندي تقريبا كل يوم ندير لهم flan. راكم تعرفوا رمضان كل واحد يتشهى على جهة، ولازم انت تلبي الرغبات تاع الجميع. هنايا la mayonnaise اليوم زدت غير بوقال واحد، المرة اللي فاتت شريت زوج وكنت دايرة زوج من قبل، واليوم زدت غير واحد. 5 غادي يكفوني ان شاء الله بالزيادة. ان شاء الله نطلبوا غير الصحة والسلامة، والله يدخل علينا رمضان ان شاء الله بالصحة والعافية وراحة البال. هذا ما يقول الواحد. وراني عارفه بلي رمضان شهر تاع عباده ماهوش شهر تاع ماكله، لكن لا غالب بالسيف عليك توجدي وبالسيف عليك تحضري وتنقصي على روحك مصروف. surtout عائلة كي تكون متوسطه الدخل ولا ضعيفة الدخل ما تقدريش تشري كل شيء في رمضان. خاطر اخرى وين تشوفي تكثر عليك الطلبات، تكثر عليك المشتريات. هنايا هاد ال maïs كنت déjà شاريه بوقال من قبل وزدت غير واحد، زدت بوقاله تاع les ananas au sirop. وهنايا الروز اني لقيت روحي اليوم شريت غير شريت un seul paquet، كانوا عندي 3 من قبل وزدت un seul paquet اليوم. هنايا ال thon الشهر اللي فات كنت شاريه وحده كيما هادي، وهاد الشهر زدت قوطي واحد اخر. الطماطم المصبره تاني كيف كيف، ما غاديش نحتاج منها بزاف لخاطرش راني مطيبه طوماطيس تاع الحبة. هنايا السمن تاع الوليمة نحتاج نطيب به محمر وندير به وصفات، وتقعد لي واحدة اخرى ان شاء الله. راكم عارفين بقلاوه والمقروض للعيد ان شاء الله. هنايا عندي قهوة، شريت شوية تاع la margarine تاني موخرتها نحتاجها خاطر اخرى في العيد ان شاء الله لا طوالت العمار نبغوا نديروا شوية كاطو، نلقى la margarine تاعي واجدة. شريت شوية تاع هنايا الحمص غادي ننفخه ونديره في congélateur. شريت الطعام وشريت راكم تعرفوا العجائن هادو لشهر فيفري ان شاء الله. كما قلت لكم هنايا راني مخلطه مشترياتي الشهرية مع مشتريات تاع رمضان. شريت لاتاي، شريت القهوة، شريت السكر. هادو خاصين بالشهر فيفري. عدس وسباغيتي ومقارون، راكم تعرفوا صوالح les légumes secs. هذا الروز هنايا شريته en vrac، هذا غادي قررت باش نطحنه وباش نعمره في بوقال. كي نبغي ندير محلبي نلقاه واجد، يتقام عليا moins cher خير من اللي نشري القوابس تاع محلبي. كاع الحاجة اللي تنجمي تخدميها في الدار باش تنقصي مصاريف على روحك خدميها. هنايا فرينه شريت وحده تاع 10 كيلو باش نولي ندير المطلوع ان شاء الله. الزيت شريت زوج بوادات تاع الزيت، راكم تعرفوا رمضان فيه القلي بزاف، غير البوراك راكي ديري كل يوم، وانا ما نديرش بوراك في الكوشة نبغيه مقلي. هنا الشيرات بغيت ننصحكم بهاد التشيشه ولا اروع، انا كنت déjà شاريه بالميزان وعجبتني هذه، زدت منها paquet نقية صافية ما عندي ما نقول لكم، احسن ماركة في الاسواق. هذه هي التشيشه تاع الشيفا. راكم تعرفوني كي نخرج في حاجة مليحة نبغي نوريها لخواتاتي اللي مازال ما شرات التشيشه عليها غير بهاد الماركة تاع الشيفا ولا اروع. هنايا زبيب ما شريتش اليوم، هادو كنت شريتهم كما قلت لكم راني في 3 شهور ندير في كرتونة رمضان ونوخر. هنا راه عندي زبيب تاع السفه، عندي زبيب تاع المرقه، راه عندي 4 انواع تاع زبيب. وبالنسبة للبرقوق شريته راني في شهرين، كنت كل مرة نشري شوية برقوق شوية مشماش، هادو كاني دايرتهم في ال congélateur ما قدرتش نجبدهم باش نصورهم لكم. المهم كانت هذه المشتريات تاعي. دوك تقعد لي حاجة قليله برك، يقعد خاصني ديول ويقعد خاصني الفرماج وخاصني la crème fraîche، هادو اللي يخسروا بالخف. قلت حتى من تبقى يومين ولا 3 ان شاء الله نروح نشريهم غير في خاطري، ونشري شوية تاع la poudre تاع la crème chantilly باش ندير بها شوية تحليات. هذه هي مشترياتي خواتاتي، ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا وصحة عواشيركم. وكانت هذه هي la vidéo تاعي نهار اليوم. وخلاصة القول يا خواتاتي، اللي ما راهيش دير كرتونة رمضان راهي مراطيه. انا ان شاء الله قررت من هذا العام الى طوالة الاعمار ان شاء الله بربي كل عام نولي نديرها، راهي فكرة ولا اروع، تلقيها كي الحسنة، نهار اللي تسحقيها تلقي كل شيء واجد عندك. كانت هذه الفيديو تاعي نهار اليوم، نتمنى تنال اعجابكم، ما تبخلوش عليا بالاعجابات والتعليقات، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم. واللي مازال ما اشتركت في القناة تشترك وتفعل الجرس باش تتوصل بجديد الفيديوهات. la vidéo الجاية ان شاء الله راح تكون على راس الحانوت، خلطه راس الحانوت تاع الحريره تاعنا تاع الغرب، بمقادير مضبوطة، ما يجي فيه لا حرارة لا مرارة، يجي من اروع ما يكون. بقوا في المتابعة اخواتاتي، تهلوا لي في رواحكم، والى الملتقى في وصفات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.